انسه هيا، احنا جاهزين، تفضلي. okay، شوي بغطي التجاعيد وبلحقك. خطوتنا وإحنا رايحين بتكون أتقل من الجبل. لو وقفتي على منصة المسرح وكان الجمهور كل الأشخاص اللي عرفتيهم بحياتك، شو بتحكي لهم؟ صراحة الجنة بدون ناس ما بتنداس، وخصوصا مع الخواريف تبعولنا، وكتير منكم قدمت لهم كتير وما راح أكفي، وكتير منكم كشفني على البدري، ومنكم يستحق أن يكون بمزبلة التاريخ. شو هو الإشي اللي إذا قلتيه ما بيصدقه حدا؟ إشي ما حدا بيصدقه إنه القطعة لما بتيجي، إحنا بنات كرزون بالعادة القطعة بتلف علينا كلنا، لازم إحنا كلنا نلبس نفس القطعة، وبعدين إحنا بنوزعها بعد ما نلبسها كلنا الخوات طبعا. وأكبر دليل إن أنا اليوم لابسة القطعة هاي اللي لبستها زين، زي ما انتم شايفين، قبل كان عندها بال photoshoot. قرب على الكاميرا شوي. okay، نفس القطعة. اشي ما حدا بصدق قلت لي انت. لو كان في شخص مخرج ومؤلف لحياتك العاطفية، شو بتحبي تحكي له؟